اول فيديو في المغرب من طنجه للقويره، ما غاديش تلقى شي فيديو اخر في الانترنت غير عند المحل ديالكم الكترو اوزود الجديد. ال box ديال les prestations Wi-Fi 6، خليني من داكشي القديم، هذا niveau اخر. الاخوان اللي بغى يرجع التلفازه ديالو smart، اللي عنده التلفازه كيما كانت صغيرة كبيرة smart ماشي smart، هذا ال box هذا غادي يخدم لك 1,000,000%. شوف معايا ندير لك هنا على les prestations سميتو ويفي 6، والاسم تيدل على انه تيدعم الويفي 6. تيجينا معاه بطبيعة الحال كيما مولف انا الشركة ديال les prestations 3 سنوات ديال الاشتراك. افضل حاجة تقدر تاخذ تقريبا هي هذه. شوف معايا ال processeur الالوينر ال H 618، processeur جبار. نسى شي حاجة سميتها التقوليه، ونسى ايضا التقطاع، بحيث ان ال box ديالنا الاخوان 1000 ميجا بايت في ال speed ديالو، 2 جيجا في ال RAM، 16 جيجا في stockage، تقنية الويفي 6 كما تشوف معايا هنا. وبما انه ويفي 6 فراه تيجينا بالدقه ديال ال 8K Ultra HD. اخوان شي حاجة مخيرة، شي حاجة رهيبة قولا وفعلا. ال box ديالنا هو هذا épaississement Wi-Fi 6. شوف معايا les ports كلشي كاين. عندك هنا كما قلنا 3 سنوات ديال الاشتراك، عندك télécommande Bluetooth، commande vocale، شي حاجة مخيرة، عندك l'alimentation، وعندك الكابل ديال l'HDMI. اخوان الثمن اول فيديو في المغرب فقط 349 درهم، 349 درهم غادي تاخذ ال box الجديد ديال شركة les prestations اللي هو الويفي 6. الاخوان اللي بغى يجي للمحل انا كاينين في البرنوسي على الشارع الكبير en face مسجد الجزائر. توصيل تنديروه المغرب كامل، فين ما كنتي يوصلك ال commande ديالك، قلب وخلاص. مرحبا بالجميع.